سيدنا يا محمد صلى الله عليه وآله يا ذا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا بين يدي حاجاتنا يا علي حاجة الله اشفع لنا إلا الله يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا بين يدي حاجاتنا يا رفيع عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء مولاة محمد يا قرة غير مسؤول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا